Hello les amis, كي دايرين لاباس عليكم؟ جيسبر كو فوز بيان. كتلقاو اليوم فلوق جديد هنايا سور لا شين. تيكوني دابا راه واخا كتبان لكم بلي راه كاينه الشمس، غير دابا كان كيطيح الثلج وعاود خرجت الشمس هكا دو نول بار. جو ني ريان كومبري. مي اليوم غادي ندير واحد الفيديو زوينه بزاف، حيت غادي ندخلوا في الاجواء ديال رمضان. رمضان ما بقى ليه والو، حنا سي لو 24 عندنا ان شاء الله الا كتبت في كندا في مونريال. اي دوكو قلت اليوم اون فا سو شوفي وغادي نديروا تحضيرات ديال رمضان. غادي درت لراسي واحد التشالنج ديال انه ندير فريمون كاع داكشي اللي كتدير ماما وجدتي وكاع داكشي اللي ما عمري درت، بحال السلور، الغياف، البريوات، مهم الشباكيه غادي نكومونديها باسكو فريمون صعيب عليا انني نديرها بوحدي. ولكن اليوم فا اتاكي سلو اي صراحه شوي فريمون كونطونط. غادي يجي ميدي ان شاء الله. جو ايساي ندخلوا معايا توا في التحضيرات ديال رمضان، بيتيت نديرو هكايا دي شوسون ونكونجليوهم. دونك فوالا جيسبر هاد الفيديو هادي تعجبكم. اي الصراحه فريمون سي فريمون دوماج حيت كاين هادشي تاع الفيروس وهادشي تاع الكونفينمون. tout simplement parce que كنا ناويين انهم هادي ندخلوا للمغرب في رمضان في مي. كنا غادي نجيو ندوزو النص ديال رمضان الاخر ديالو في المغرب مع عائلاتنا وحبابنا وداكشي، ولكن مالوغوزمون ما كتبتش. دونك اون فا ايسي اننا نخلقوا الجو ديال رمضان كوميم هنايا، واخا جالسين غير بوحدنا، واخا اون بي با ترو ريسيفوار دو موند نون بلو، ولكن اون فا فير دو نوتر ميو باش دوز ان شاء الله هاد لا بيريود هادي زوينه وغادي نتونسوا بكم نتوما بحال راكم معنا في الدار ان شاء الله. اي دوكو سي بارتي. غادي دابا ندخلوا للكوزينه. الوغ ها حنايا في الكوزينه غادي تشوفوني حاطه حدايا هادشي باسكو البارح ديجا حمرت اللوز والزنجلان وطحنت واحد اون بارتي. دونك هنايا غنوريكم انايا شناهي الطريقه اللي كنديرو. ديجا انا جو اوتيليزي العجانه باسكو ما فيهاش لي يدلك داكشي بيديا. ماما قالت لي سي تري فاسيل بالعجانه، دونك جبت العجانه حطيتها هنايا باش هي اللي غادي نصايب بها سلو. اي دوكو هنايا عندي الزنجلان مطحون. انا درت نص كيلو نص كيلو نص كيلو نص كيلو باسكو كاين غير انا وميديو، ما كايناش ندير اون غروس كونتيتي. دونك هنايا درت الزنجلان، مي هذا غادي نزيد نطحنو. هنا جايه لكم. دونك الزنجلان جو لي ريبارتي اون دو. هنايا عندي مطحون هكايا عادي مكركم، وهذا اون فيت غادي نطحنو حتى يولي بحال ان بور دو كاكاويت ويطلق الزيت ديالو ناتوريل. علاش؟ حيت جي با انفي انني نجمع سلو ديالي بالزيت ولا بالزبده، بغيت فريمون نخلي داك الزيوت الناتوريل ديال الزنجلان وديال اللوز هما اللي يجمعوا ليا سلو باش يجيني هيلتي ويجيني صحي وما يكونوش فيه، ما يجيش ميدم وما يكونوش فيه، ما يكونش غرا تو سامبلومون. طحين صراحه جايو د لا شانس لقيتو كيتباع ديجا محمر، دونك ما عجبنيش بزاف. بوغ الناس اللي كاينين سور مونريال الا مشيتو للسوبر مارشي ياسمين غتلقاو كاع لي زانغريديون ديال السلو تا النافع ديجا مطحون و لا فارين ديجا غريي كيحيد عليكم واحد التماره كبيره. دونك فوالا دابا غادي نجيو نطحنوا لا دوزيام بارتي ديال الزنجلان اونصومبل. واو البنات شوفوا الزنجلان كيفاش ولا. اولا لا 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 ولا فريمون بحال ان بور. اللي جادور صدق ليا والله. الا في الاول انا درت الطحنه الاولى خرج غير بحال هكا، خرج بحال اللوز بحال هكا، ولكن قلت غادي نزيد شي شويه نشوف. ها هو شوفوا كي ولا. دابا حتى هذا غادي نعاودو بالطحين وغادي نشوف واش اللوز حتى هو نزيد نطحنوه باش يولي ليا كومسا. مي واو جادور. الوغ هنا وجدت المقادير ديال السلو ديالي. انا شوي كونطونط. دونك غادي نوريكم اشنو غادي تحتاجوا. دونك انايا بون باش تعرفوا درت قياس نص كيلو ديال الطحينه وعندي ديجا غريي. هاهي دي نص كيلو ديال الطحين. الوغ هنا عندي اللوز نصو درتو هكايا مقرمش وفيه طريفات ديال اللوز، والنص الاخر درتو بحال ان بور، بحال هكا ان بور داموند. شو كيفاش كيجي. ومن بعد راه كيطلق الزيت ديالو. انا دابا يلاه عاود طحنتو داكشي باش ما كتبان لكمش الزيت، ولكن راه طالق الزيت ديالو مزيان. داكشي علاش ما غاديش كاع نحتاج لا زيت لا زبده. هنا عندنا الزنجلان، يعني نص كيلو هنايا ديال اللوز ما بين هاد الجوج، وهنايا نص كيلو ديال الزنجلان ما بين هاد الزوج. يعني الزنجلان درتو بحال هكا وخليت شي وحدين ديجا جامعين راسهم، والنص الاخر درتو بحال هكا ليكيد. شوفوا كي جا كيحمق. فوالا هنايا نص كيلو ديال الطحين راكم عارفين. والطحين باش نعقبو حيت هذا شريتو ديجا واجد، دخلتو شعلت الفران 100 دوغري فاش سخن طفيتو ودخلتو 5 دقائق باش باسكو السخونيه كتقتل لو فيروس. في لي زيبيس غادي نحتاجو النافع
ها هو دا عندي شريتو ديجا مطحون اللي هو لانيس. و بيان سور القرفه، كندير معلقه كبيره د القرفه ومعلقه كبيره تاع لانيس. وانا ما كنديرش السكر، المهم بزاف الناس كيديروا سكر كلاصي، انايا اختاريت ندير العسل. وغادي نبقى نزيد او فور اي ميزور، يعني غنبقى نذوق ونزيد على حسب حنايا الذوق ديالنا. حيتاش كما قلت لكم بغيت ندير سلو صحي 100%، ما نديرش فيه غرام، ندير شي حاجه ماشي صحيه. دونك فوالا هادو هما المقادير. وكما قلت لكم غادي نديرو بالعجانه ديالي. دونك غادي ندير كلشي هنايا، غادي ندير النص بالنص باسكو ما غاديش يكفيني كلشي، ما غاديش تعجن ليا مزيان وصافي. ابري غادي نجمعو. وانا الصراحه نسيت ما خليتش اللوز باش نزوقو من الفوق، مي يقدر كاع تنزيدو ابري ماشي شي مشكل. دونك فوالا غادي نديرو النص بالنص هنايا في العجان. ها هو دا سلو، شفتو كيجمع راسو فريمون بلا زبده بلا زيت بلا حتى حاجه. دابا غادي نزيد ليه عسيله، دوبتها شي شويه. دونك فوالا ندوبتها، دابا غادي نزيدها هنايا ونبقى ندوق باش نشوف واش ولا حلو ولا مازال. ايه ها هو دا السلو ديالي، جو سوي ترو فيير. عرفتو راه ما تقدروش تصوروا شحال جا بنين وشحال جا فريمون واعر و ايبر ميغا هيلثي. داكشي باش انايا فريمون عجبني الحال. سي باسكو ان فيت اوكين ماتير غاس ما فيه. ماما قالت لي زيدي فيه شويه ديال الزبده، ولكن صراحه انا ما بغيتش، بغيت فريمون نخليها هكايا هيلثي. دونك فوالا انايا كنعلمكم باللي الا ما درتوش فيه الزيت ولا الزبده، انا ديما جو بريفير الزبده باسكو كتلق مذاق زوين. دونك الا ما زدتوش فيه الزيت ولا الزبده راه غادي يجيكم شويه ناشف، سي طوطافي نورمال. دونك نتوما على حسب الذوق ديالكم، والعسل حتى هو على حسب الذوق ديالكم. دابا هذا النص، دابا هنا درت النص، غادي ندوز النص الاخر تاع لي زانغريديون ديالي و جو في لو ترانسفازي هنايا في ان بتي تريك بحال هكا باسكو ما عنديش. بغيت الصراحه عجبني نديروه في ان سالادي وما عنديش شي طبسيل كبير زوين اللي نحطو فوقو اكسيتيرا. دونك فوالا مي صراحه شي ترو فيير. ما باش ما تقولوش انا ما حادقاش، انا جمعت انايا شويه، درت النص لينا والنص لختي باش ان شاء الله ندوزو ليها ولا ترجع ريكوبيري، ولا بيان سور ما كنتلاقاوش غير من الباب للباب ولا شي حاجه. دونك فوالا تينوض مهدي ان شاء الله ونشوف كيفاش غادي يجي. ومهدي ما عندوش قالك ابارامون بزاف مع سلو الي مباسا، مي بون جو فو لو فورس ا مانجي كوميم حيت انا اللي صايبتو. فوالا انا دابا ساليت جمعت الكوزينه، جيت جلست كنتفرج شويه في لي مارسيي. دوكو قلت نعاود نوض حتى صراحه قنطت وما عنديش شي حاجه ميدا اليوم. دوكو قلت غادي نعاود ندخل الكوزينه ندير البغرير. دوكو تا هو ما عمري ما درتو، هادي داك صافي شي 2 جور قال لي تجها ايبر البغرير. دونك غادي نوض نجربو نشوفو كيفاش غادي يطلع وانتم معنا. الوغ بوغ البغرير خاصنا 300 غرام ديال السميده اكسترا فين، 100 غرام ديال الفورس. انا كنزيد لا لوفور بولونجير 7 غرام، قياس معلقه ديال السكر ونص معلقه ديال الملحه. غادي نزيد ليه تقريبا 700 مليلتر ديال الماء هكا، وغادي نخلط لو تو. فاش كتخلط العجينه بحال هكا كنزيد خماره ديال الحلوه. ايه هاهي ديال لاباط ديالي غنخليها ترتاح ان تو بتي بو، من بعد غادي نوض نطيبهم تو سامبلومون فوق المقله ديال الكريم. جو سوي ترو كونطونط. شوفوا البغرير كيفاش خرج، ناري سوي ترو فيير دو مو، فريمون جو سوي ترو فيير. اليوم كلشي صدق. لي زامي دونك احنا جلسنا ونا مونجي. شوفوا البغرير كيفاش جا، المهم راكم شفتوه جا كيحمق. صافي جلسنا ونا مونجي لو بروميير روبا د لا جورني. عرفتو دابا مع هادشي ديال اصلا كنعسو معطلين، جو سي با واش سي لا ميم شوز بور فو، مي انا بعدا انا اختي مهدي ما بيل سور كاع مون انطوراج تقلب ليه الناس
ولينا كنفيقوا بالليل وكنعسوا بالنهار. يعني انا مثلا مازال جو مو فورس بحال دابا كنعس مع 4 الصباح، جو مو فورس انني نفيق مع ديك 12 لوحده ونص. مهدي تا هو كيبقى مورايا شويه، يعني ما كينعس حتى ديك 4 ونص ل5 لا ميم شوز، يعني ما كيفيق حتى ديك 3 هكا 2 ونص. سي نورمال. دونك كلشي مقلوب لينا. يعني لو بروميير روبا هو هذا، يعني بحال يلاه فطرنا دابا الي كوا الي 19h30 7 ونص تاع الليل يلاه فطرنا. مي سينون فوالا صراحه تقلب لينا الناس، تقلبت لينا الماكله، كلشي تقلب لينا. ما بقيناش كناكلوا لي روبا ديالنا مقادين في لا جورني، يعني ولينا كناكلوا 1 حتى 2 روبا غران ماكسيموم باسكو انا داكشي مقلوب. Mais voilà, on essaie de faire notre maximum. Et قولوا لي تنتوما en commentaire comment vous passez la période هادي، واش ça va، واش vos proches vont bien, etc. C'est une période qui est difficile ولكن كاين واحد le petit espoir parce que bon حنايا بعدا هنايا في كندا قالوا apparemment بلي فتنا le pic et بلي à partir de mi-mai ils vont commencer à déconfiner petit à petit. يعني غيردوا شي ناس للخدمه، غادي يحلوا les garderies et les crèches, etc. Donc Beda, je pense que la vie va recommencer à reprendre son cours normalement. Je sais que tu as dit طوال، يعني الحدود ما غاديش يتحلوا etc. les universités محلوش ردوهم لقرايتهم rapidement. انا محلوش ردوني الخدمه rapidement، ولكن au moins بعدا يكون عندنا الحق اننا نخرجوا، اننا je sais pas نشوفوا الناس شويه. باسكو انا فرانشمون ça me pèse le fait de rester à la maison هكا toute seule. انا ومدير الراس في الراس، لا انا لا هو فريمون ça nous pèse. قنطنا en plus انا ويا راكم كنتو كتشوفوا لي فلوغ on recevait beaucoup de monde ديما عندنا الدار عامره، تيجيو عندنا نو زامي، مره كتجي عندنا لا فامي، يعني كان ديما الدار عامره، ديما تيجيو عندنا ونمشيو عندهم ونخرجوا etc. Donc voilà, ça nous pèse un tout petit peu, mais bon, on essaie de faire notre maximum. Malheureusement, ça me crève le cœur, franchement. Ramadan, c'est ma période préférée de l'année. J'adore Ramadan, j'adore الأجواء تاع رمضان et tout. وانا رمضان خصو يتدوز بالجماعة، يعني رمضان غير انا وما يدير راس في الراس والمشى في الدار سي با تيب توب. مي كيما قلت لكم اليوم انايا ناضت درت شويه الاجواء ديال رمضان، صايبت السلو، صايبت البغرير بيان سور ما غاديش نكونجوليه لرمضان، ولكن او موان بعدا كندير هكايا شهيوات اكسيتيرا. مازال غادي نصايبوا لي شوسون، غنصايبوا البريوات انا ومهدي، نخلقوا شويه ديك الامبيونس ديال رمضان ايتو وصافي حتى يدوز هادشي. ويا ربي تكون معنا ويفوت هادشي بخير وعلى خير. وصافي دابا صراحه جو مي ريبوزي ان تو بتي بو حيت شويه واحد الشقيقه. مهدي دابا راه خرج هبط لا فارماسي غير تحت الدار باش يجيب لي نيت الدواء ديال الراس باسكو تقادا ليا وراني مريضه من تحتها، وباش يشوفوا جاو لي ماسك باسكو كانوا روبتور دو ستوك وما بقيناش لقيناهم دوبي لونطون. دونك فوالا هادشي اللي كاين. جيسبر تعاودوا لا غوسيت ديال سلو، لا غوسيت البغرير اوسي وتعجبكم. اي جيسبر تصدق ليكم ماشي باسكو جو سي كو البغرير ما كيصدقش لطول الموند. دونك حتى انا براسي في الاولانيات ما صدقوش لي، تعرفت التكنيك ديال الغريف فوق لابوال، عاد ديك الساعه بدا كيتسخب مزيان ايتو وصافي. المهم انا جو ريبرون ابري لي زامي. اون سو ريتروف بالليل. مرضت قبيله صراحه شويه، شتني الوجع، درني راسي، ديكو تكواني تشديت الفراش، جو مشي ريبوزي واحد كلكو زير. ملي مسكيني ما بريباري ا مانجي اكسيتيرا. دونك فريمون بلوزيور زير دازو من ورا داكشي اللي شفتو. مي سينون دابا انايا جي بري ما دوز، درت ما سكين كير روتين باش نحس براسي شويه بخير. اي با غادي تو سامبلومون نصايب لي شا. مهدي لا ديجا بريباري ا مانجي، لا بريباري اون سالاد وداكشي. ولكن انا صراحه تهيت الدجاج واحد الطريقه كنت ديجا درتها لكم في فيديو، دجاج فاصون ان بو باربيكيو بكيتشوب وموطار و لو ميل باردون، كتجي فريمون بنينه بزاف. سي لي زيل دو بولي في الفران. دوكو غادي نديرهم دابا لاشا. راني بارطاجي معكم رابيدمون لا ريسيت باسكو جو ديجا في دو فوا في دي فلوغ. مي ا شاك فوا كتشوفوا دوك لي زيل دو بولي فو مي دوموندي لا ريسيت، دونك جو فو لا ريبارطاجي رابيدمون. الوغ كيما شفتوا هنا عندي لي بيس ديزوسي ودرتهم في ان بلا هكا باش غادي يدخلوا للفران. بديت بلي زيبيس. غادي تحتاجوا هو الملحه، البزار وسكينجبير. كنزيدوا لو كاتشوب بحال هكا. بيان سور غادي نجي نخلط لو تو، لا صوص صوجا، فوالا، و العسل. غادي نزيد عسيله من الفوق كامسا.
غادي نخلط لو تو. تقدروا تزيدوا السكر اوسي الا بغيتو فريمون يجي حلو بزاف، الا ما بغيتوش تكثروا من العسل سي افو دوفون. مي انا صراحه جو بريفير العسل. اي بيان سور ما نساوش التويمه ديالنا. دونك انا غادي نحك 3 ديال الدروسات ديال الثومه حيت جونيم بوكو الثومه، ولكن الثومه كديروا على حسب الذوق ديالكم. Et du coup, voilà ce que ça donne. Vous pouvez l'accompagner بالبصيله بالبطاطا، تقدروا ديروا n'importe quel légume الا بغيتو. انا صراحه جو بريفير كام سا. دونك غادي ندخلو للفران حتى يبان ليا طاب. انا شو فريمون نيول في الدقائق حيت ما عمري فريمون حسبت ليه شحال ديال الوقت كيطيب. مي بقاو حادينو، راه الدجاج راكم عارفين دغيا كيطيب في الفران. دونك فوالا. اي ها هو دابا فاش كيطيب شفتو لاصوص كتولي بحال ان كراميل، سي ترو بون. الدجاج كيجي فتي ورطب و ايبر ميغا بون. انا دابا اليوم جو في لاكومباني افيك دي بوتيتوس. Hello les amis, صباح الخير. On se retrouve le lendemain. tout البارح فريمون راه طاح لي واحد الايام و بوفي با ايماجيني. وني دابا راني فايقه، هي انا فقت هذه 1 heure دابا ساعه تقريبا باش فقت، وكنحس بكاع ضميتي ضروني. بغيف جو سوي فريمون فاتيغي، جو سي با بوركو طاح عليا 3 ايام وانا جالسه دابا كنفطر. درت ليا البغرير اللي صايبت البارح. اليوم كان خاصني البارح بالليل كان خاصني ندير ان مونتاج واحد الفيديو باش تخرج اليوم بور موا، مي ما قدرتش باسكو شفتو اني مرضت اي تزاد عليا الحال شويه بالليل. اي دوكو با جو ني با بوسي، دوكو جي بري دو ريتار سور مي فيديو. اليوم خاصني ضروري نمونتيها، مي سينون فوالا. واخيرا على سلامتي ساليت لا لو مونتاج بلوتو ديال لا فيديو على يوتيوب و انستغرام. عرفتوها لا فيديو طوفاتني، كانت فيها ساعه ونص ديال لي غاش، رديتها 30 دقيقه تقريبا. جو سوي ترو فيير دو موا، ما حيدتش. كان كيسحب لي بلي غنحيد دي بوين هكايا اللي هضرت عليهم، مي فينالمون جي ريوسي ا نو با انليفي لي بوين اسونسييل اي دو جي ريوسي ا لا ريزومي او ميو. Vraiment je suis trop fière de moi. هادي جوج هادي 3 الا ربع، دونك ça veut dire que ça fait تقريبا 3 سوايع ونص وانا جالسه كنمونطي فيها. مي صراحه je suis contente. دابا بقى موا ساليت غير لو مونتاج الكبير، مي مازال خصني نزيد دي بتي تروك بحال الموسيقى بحال لي ترانزيسيون بحال داكشي، ولكن داكشي صراحه سي رابيد. ابخي ندوز نصايب اوسي لا مينياتور اي فوالا. مي صراحه شوي كونطونط. قلت والله ما نوض من البيرو، والله ما نهز التليفون حتى نساليها كامسا نقدر نحطها غدا ان شاء الله سور لاشين. الحبيبه الحبيبه انت الحبيبه، الحبيبه انت الحبيبه الحبيبه. il fait des bisous. Oh. Alors, je vais me préparer des spaghettis carbonara. تشهيتهم بزاف. Et du coup pour les préparer وليت صراحه كنستعمل هذه ديال الكنور. En fait هذا c'est un mélange d'épices اللي كديروه avec du lait ou là avec de la crème fraîche, ça dépend de نتوما كيفاش كتعجبكم la texture de votre sauce. Et du coup كدير لكم المذاق. انا كنزيد عليها غير شويه البزار وشويه على نواد مسكاد، مي سينون عندكم ديجا لي زيبيس مقادين هنايا. هذه ديال الكنور صراحه جيم بوكو. كنور عندهم لي بريباراسيون بور صوص بحال هكا فريمون زوينين تعجبوني بزاف. دونك فوالا بور المعكازات اللي ما فيهمش لي ياخذ بزاف ديال الوقت بور لا بريباراسيون دي صوص بحال بان اليوم فريمون صبحت معكازه ايبر، صبحت عيانه. دونك جو في اوبتي بور سا. جو في بريباري مي سباغيتي افيك سيت صوص. Update de la journée, je suis toujours devant le montage. Bon d'abord j'ai monté une vidéo pâtisserie les raditures directement après le vlog. C'est en fait d'art un gâteau, d'art la forêt noire au chocolat. Je vais vous la montrer. Voilà le gâteau. Et في الاخر جا مهدي دار ديغوستاسيون معايا ودقنا لو غاتو. بريف فريمون لا ريسيت زوينه. اي سي لو غاتو دو مون انفون، سي ان غاتو كو جادور. نقدر ناكلو كل نهار ما عنديش مشكل تالمون جيم بوكو سو غاتو. اي دو كو جي بارطاج افيك فو ان بتي مومون باتيسري، ان بتي مومون هكا كونفيفيال en préparant un petit gâteau. Donc voilà, mais sinon انا راني جالسه il est 19h. في الاخر on a décidé اننا ما نمشيوش نتقداو باسكو j'ai trouvé un créneau de livraison à domicile. كنت كنتقاتل حتى لقيت ان كرينو دو ليفريزون ا دوميسيل باسكو ان فيت انا فاش كنت خدامه فاش كان مهدي خدام ناري كل مشى كاسد دو نابورت كو. مي جي ديسيدي ما نصايبش شعري نخليه شويه يعيش حياته. دونك سا سي مي شفو ناتوريل. مي بون قلت لكم
فاش كنا بجوج خدامين انا ومهدي دي فوا اون نافي با لو طون دالي فير لي كورس باسكو كنا كنخدمو لو ويكاند اوسي اي دي فوا ما كنعرفش انا نمشي نتقدا بوحدي ومهدي ما كيعرفش يتقدا بوحدو كي خصنا نكونوا ا دو اي دوكو تو سامبلومون ديسيدي دو فير سي كورس دو فير نو كورس اون لين وكنا كنكوموندي كلشي سور انترنت وكيجيونا حتى للدار وكيجي داكشي فريمون تري بيان امبالي اي تو اي سي لو ميم بري. ولكن دابا avec le confinement vu que tout le monde est chez soi ils ne veulent pas sortir faire les courses parce que ils ne veulent tout simplement pas prendre le risque. ما بقاوش كيكونوا لي ديسپونيبيليتي في لي ليفريزون دوميسيل يعني بحال دابا كندخل باغا نكوموندي المقديه كيقولوا لي حتى باغ اكزومبل اوني لو لاندي 1 غيقولوا لي حتى لو 20 عاد كاينه اون ديسپونيبيليتي دوك ما نقدرش نبقى 20 يوم بلا مقديه مي بقيت كنقلب واخا بون سي با اون ليفريزون مي سي بلوس ان راماساج ولكن لقيت ان سوبر مارشي واخا بعيد على الدار ولكن غادي نهز غدا الطوموبيل عندي غدا ان شاء الله نمشي نجيب لا ليفريزون غدا غنهزو الطوموبيل وغادي نمشيو نغماسيوها بون كنتلقاو غير في الباب كيعطيونا المقديه ديالنا كيحطوها لنا في الكوفر وكنمشيو فحالنا ما غندخلو لا للسوبر مارشي لا والو اي فرانشمون كيتا ميم نخلص ان بو بلوس في المقديه مي نو با بروندر لو ريسك انني نتلاقى بالناس اي تو باسكو جي بور بور ما سانتي مي فوالا بور الناس اللي غادي يسولوا اللي كاينين هنا لي سيت اللي كيديروا لا ليفريزون هما ماكسي اي جي ا مترو بوين سي ا اوسي انايا دابا تقديت في ماكسي et du coup غدا ان شاء الله نمشي نجيب المقديه. je suis contente parce que au moins je ne vais pas sortir prendre de risques vraiment شاده الهم وفيها ستريس donc ça fait d'abord je me suis chauffée j'ai fait le montage غادي نابلوديهم كاملين sur YouTube غنقاد لهم les miniatures vraiment pour être le plus productif possible parce que واخا je suis fatiguée ما قديتش هكا نوض ندير الميناج ندير دي تروك انا ومهدي كنا باغيين نقادو لي شوسون مي malheureusement ما كسبتش mais au moins je suis productive sur le canapé يعني جالسه كندير المونتاج quand même et ça fait après je vais me faire un film وغادي نكملو نهار en douceur et je vais surtout me reposer parce que vraiment كنحس باللي العيا كيتراكم عليا alors que راني زعما في الدار je ne suis pas censée être fatiguée mais je suis fatiguée quand même mais bon هادشي اللي كاين. on regarde un film هذا سي طور بغيت نوريكم حتى حدا يسلو لي صايبت فرانشمون واقيلا غادي نساليوه قبل ما يبدا رمضان جا vraiment بنين et je le mange franchement sans modération vu que je sais que ما فيه زيت الزبده je suis hyper fière mais ديما ندوش بزاف مسلو دونك كيبقى هادشي كله ديالي مي كيما قلت لكم درت اوسي بتيت بارتي جمعت شويه لما سور اوسي باش تذوق حتى هي et vu que c'est hyper méga healthy hyper ما كيجيني vraiment c'est quelque chose de très très riche امراغيب les bonnes choses اللوز جنجلان عسل الحر etc. Donc voilà, c'est hyper méga nutritif.